السلام عليكم. مع دخول فصل الشتاء بتلاقي مصر كلها بتكح. لما حضرتك بيجيلك دور كحة مع دخول فصل الشتاء وبترجع البيت بتلاقي والدتك أو جدتك بتقولك روح هات ورق جوافة أو ورق تليو واغليه واشربه. بس هتلاقي مراتك أو أختك تقولك لأ، هات دواء للكحة من الصيدلية أحسن. صراع الأجيال بتلاقيه مع دخول فصل الشتاء متمثل في الكحة. الصراع بين الطب العشبي والطب الدوائي. طيب احنا طبعا بنفضل الحاجات الطبيعية، فعشان كده هتكلم النهاردة عن أول منتج للكحة طبيعي نزل السوق المصري، هو دواء الجوافة. الجوافة شراب هو أحسن دواء عشبي للكحة بالفعل. دواء معمول بطرق علمية حديثة، جمع بين الثقافتين، الثقافة العشبية والثقافة الدوائية. فعال 100%، عكس أدوية الكحة اللي بتسبب نوم ونعاس. الجوافة شراب آمن جدا، مش بيسبب النوم ولا النعاس، وفي نفس الوقت فعال وسريع المفعول. طيب تركيبته إيه أو بيشتغل إزاي الجوافة شراب؟ الجوافة شراب فيه أوراق الجوافة اللي بتهدئ السعال، وفي نفس الوقت اللي بتحتوي على فيتامين سي المضاد للبكتيريا. في برضو أوراق التليو. أوراق التليو دي بتهدئ السعال برضو، وفي نفس الوقت بتقلل انقباضات عضلات الصدر. وفي نفس الوقت في زيت الشمر. زيت الشمر مطهر للشعب الهوائية. غير الحاجات دي في حاجة مهمة جدا، الجوافة شراب فيه عسل النحل. عسل النحل حاجة بتزود المناعة. عسل النحل مليان فيتامينات، طعمه مقبول عشان الأطفال، وده أهم حاجة إن الأطفال يستسيغوه. وفي نفس الوقت عسل النحل في تأثيره كمضاد للكحة نفس تأثير الديكستروميثورفين، اللي هو ما بيصرفش إلا بتذكرة طبية. التركيبة المميزة بتاع الجوافة شراب ممكن تقول لي إيه الموانع الاستعمال بتاعتها؟ هتتفاجئ ما أقول لك مفيش أي مانع استعمال نهائياً، عكس أدوية الكحة التانية. ممكن الأطفال، كبار السن، الحوامل، المرضعات، أي حد عنده مرض مزمن ممكن ياخد الجوافة شراب. جرعته معلقة كبيرة 3 مرات للكبار، نص معلقة 3 مرات للأطفال. ممكن تقاس الجرعة حسب وزن أو عمر الطفل. أسعار الجوافة شراب اللي موجودة في السوق المصري، في الجوافة شراب بالاسم كده ب 14 جنيه وربع. في زيه بلسم شراب برضه ب 14 جنيه وربع. في بنتا ميكس شراب بس ده من غير عسل نحل ب 16 جنيه وربع. وفي برضه من غير عسل نحل في جوا فليكس شراب ب 10 جنيه ونص، بس ده برضه من غير عسل نحل. الأدوية الطبيعية بنفس الفاعلية بتاع الأدوية الكيميائية، بس أأمن بكتير. أنا بنصحكم بالجوافة شراب. شكرا جزيلا.